انتو تدرون ليونا عندها دفتر ويوميا ارسم لها وتلون، واذا مرات اني ما عندي واهس امها موجودة وترسم لها. اليوم حبيت ارسم لها نحله، وحاليا قاعد اخطط شكل النحلة حتى تجي ليونا على الحاضر وتلون. لونت لها بس هذا الجزء، وهي راح تكمل الباقي اللي موجود بالنحله. اريدكم تكتبون بالتعليقات وتشجعوها الليونه، واني راح اقول لها وافهمها شنو اللي راح تكتبوه لها. انطيتها الفرشة مالتها وهسه راح تبدي هي تلون. تفضلوا شوفوا الابداع مالتها. منو بيكم يعرف نوعية الالوان اللي هسه حاليا احنا قاعد نستخدمها وبشنو نخففها حتى نقدر نرسم بيها؟ وهسه راح اترككم ويا الفيديو، مشاهده ممتعة. ضرب على كيفك بالفرشة، يعني مثل لا تلونين حيل، لا تلونين شنو؟ لا تلونين حيل، على كيف. بس يعني لا كافي بابا كافي. هسه راح ارسم لك شو اسمه هاي اللحمايه، انت مو قلت ارسم لك لحماية؟ ها؟ ما تحكين ايش بيك؟ هسه ارسم لك لحماية؟ ها؟ وايش راح تلوني هيا، لون احمر لو اصفر؟ احمر. أحمر. عافية. اذا بعدك ما ضايفني ضيفني، هاي الصورة اللي موجودة قدامك وعليها زائد، اضغط عليها.